أحسنت وزينت. Yes.
بارك الله في حياتك. أحسنت. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. ما شاء الله سبحان الله الحمد لله. बहुत खूब करसा बहुत खूब والأمر يومئذ ما شاء الله يا شيخ. أعبد ما تعبدون بتلاوة القرآن ولا جميل جميل جدا. بسم الله الرحمن الرحيم
قل يا أيها الكافرون تكبير تكبير لله تكبير. الله ولا ما شاء الله أحسنت بالكلام. ما شاء الله ما شاء الله. الله أحسنت أحسنت. بارك الله في حياتك. بسم الله الرحمن الرحيم. وطب الله بلسان ذي تلاوة القرآن ما شاء الله. يا شيخ بارك الله في حياتك. لكم دينكم ولي دين. क्या हुआ? इसके खत्म। بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون
لكم